أنا ماريو للشلالات. شبابنا الاعزاء، كان عندنا هذا ال nozzle الكروي وكنا نبيع لكم وياه هاي الاناره. هاي الاناره كان يجي وياها هذا المحول، هاي طبعا بيها ضمان سنه، سعرها 50,000. وهذا ال nozzle الفواره، طبعا كل شيء يجي مختوم باسمنا ورقم تليفوننا. اليوم سويت لكم شغله احلى، وفرت لكم ويا هذا ال nozzle هاي الاناره، للي يحب يطلبها بسعر مناسب، سعرها 25,000. تجي بهذا الكرتون، تجي وياها هاي التحويلات حتى مباشرة نشدها على هذا ال nozzle. water pump طبعا ما عندي، تقدر تشتري من اي ابو انشائيه، تقول له water pump 35 واط او تقول له 45 واط، شغال ما بي مشكله، يجي السن مالته ابو النص مباشرة الشده. فمتوفر عندي هذا ال nozzle سعره 15,000. طبعا هاي الاناره بدون ضمان، يجي وايرها 2.5 متر. هاي الاناره بيها ضمان وتجي وياها محوله بيها ضمان سنة استبدال. ال nozzle الكروي سعره 15,000، موجود عندي العروسة سعره 20,000. متوفرة كذلك عندي كل قياسات الشلالات، القوسي والانسيابي والنوزلات كذلك.